بترجعنا كده بالذكريات. زغلوله كزغلوليه كويسه جدا والله. لسه يعني بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يكرمك كده ويرزقك قدام وبقى كويس. ده بلدي وفرحان جدا ونايم بيحلم بيهم، يطلع ياكلهم ويشربهم وينضف لهم. ايوه هي كده، انا عايزك تبقى مبسوط. تتبسط يا باشا بحمامك ونايم. قالش يعني المشكله عندي فيها ان انا ما عنديش عيون النوت دي كلها. اللي انت بتشيلها من على بعضها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحيه طيبه على حبايبنا رجالتنا الناس المحترمه. حقا صدقا لا اله الا الله. كل اللي بيشوفونا وكل مشتركين القناه، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. الحلقات حلوه يا رجاله، الحلقات جميله، الحلقات بسم الله ما شاء الله والله كلها افاده. امبارح عملنا حلقه جميله كده عن القلش ولاء الحمام امتى، وجوزه في 8 ولا جوزه في 9. تمام. وشرحنا كل الكلام ده، والناس يعني مبسوطه جدا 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 بالحلقه حتى لو المشاهدات قليله. انا مرضي عن الحلقات دي. الجزئيه الثانيه، الناس اللي سالتني وقالت لي وليد انت وريتنا حمام كبير بيقلش، والحمام الكبير بيقلش زي الحمام الصغير بالظبط. بالظبط يا رجاله، اي فرد حمام خلقه ربنا عندك في سلاكتك في عيشتك في بلكونتك فهو فرد حمام بيقلش دلوقتي يا شباب. صح يا عم احمد؟ اي فرد حمام خلقه ربنا بيقلش وبيقلش عادي جدا. هتمسك الحمام هتلاقي عليه ثلاثات، هتلاقي عليه اربعات، هتلاقي عليه اثنينات، هتلاقي عليه وحدات، فروقات فرديه بين فرد وفرد. الناس اللي متابعاني من زمان كنا بنعمل كل اسبوع حاجه اسمها جوله في السلاكه، بتبقى حلقه حلوه قوي. بناخد كده الكاميرا وبنلف كده على كام قص، بنعمل لكم فرجه زغاليل جميله وفرجه قصوص جميله. تمام. الناس الجديده معايا ان شاء الله هنبدا برضه على القناه ديت الموضوع ده رجاله. هنعمل لكم حلقه اسمها جوله في السلاكه، بتبقى حلقه جميله جدا جدا جدا، حلقه ممتعه بنتفرج على زغاليل. الميزه بقى في الحلقه ديت مش فرجه الزغاليل، يعني انا دايما ما بحبش اطلع افضل افرجك في حمام. ليه؟ فرجتك للحمام مش هتفيدك بحاجه. انا عايز اطلع اقول لك على معلومه، وده اللي احنا بنقدمه في حلقه جوله في السلاكه، ان انا بوريك فرد حمام ومعلومه مع كل فرد حمام تفيدك وتفيد اي حد مبتدئ او محترف في الحمام. صباح الفل يا رجاله. يا ريت لو بتشوفني لاول مره ما تنسانيش تنزل دلوقتي حالا تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل حاجه جديده احنا بنقدمها. اللايك الجميل يا رجاله، اللايك بيرفع الفيديو وبيخلي اكبر عدد من المشتركين يشوفوا الحلقه ويستفيدوا بيها، وده الهدف من القناه. يلا بينا كده يا رجاله نسمي الله ونروح نعمل لكم جوله جميله كده في السلاكه، وخاصه مع حمام النش. يا عم احمد صباح الفل يا جميل، اخبارك ايه؟ ازيك وازاي مزاجك؟ بص يا عم احمد، طبعا قالش يعني مفيش زغاليل، قالش يعني الجو نايم، قالش يعني المشكله عندي فيها ان انا ما عنديش عيون النوت دي كلها. اللي انت بتشيلها من على بعضها. امبارح حد قال لي كده، قال لي يا عم وليد يعني انت طالع عمال تنصح الناس وتقول شيلوا النتي من على الذكوره ومش عارف ايه، وانا شايف لك قصين محطوطين على بعض. يا جماعه احنا والله بنشيل وبنعزل. طب اقول لك على مفاجاه بقى كمان. المفاجاه اللي انت مش واخد بالك منها ان الحمام كده كده بيقلش وكده كده بيوقف شغل. تمام. يعني هو اصلا مش هيبيض بالطريقه المعتاده في موسم الفرخ. تعال نسمي الله كده. احمد النهارده كده جوله جميله في السلاكه كده بترجعنا كده بالذكريات. زغلوله كزغلوليه كويسه جدا والله. لسه يعني بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يكرمك كده ويرزقك الخير. ودايما عايزين نقول للناس، هاتها كده يا عم احمد على ايدك من فوق كده. لا برضك حبيتها في وشنا برضه. مش اشكال. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله. دي زرع لطيفه يا احمد من البيوت الجديده اللي انت شغال فيها. لسه اول زغلول ما شاء الله ما شاء الله. بس انا شايفها يعني انا شايف المستوى كويس، يعني فيها القصعه موجوده، هي فيها الشرم موجوده يا احمد. ما فيش فيها شرم. فيها شرم هنا، فيها شرمه الناحيه الثانيه هي. تمام. بس دماغها مدوره، هدها عالي، فرد حمام، عيله صغيره مش باينه. هو لسه زي ما قال لك ايه بنقول يا هادي. الحمامه المكنيره ديت يا رجاله اللي بيجيبها لو جينا نبص كده بتزقهم تحت ايه يا احمد؟ بتزقهم والله تحت بلقه حمراء واسترالي. بلقه حمراء واسترالي عظم تلتيني كده بيجيبهم بكل سهوله. دي يا حاج احمد كام؟ ما شاء الله زغلول نش. اللهم بارك. تشرب بندق نش. طلع حمام شبه دي كده. بس يا احمد انا شايف ان هو ما شاء الله يعني وشه تقل من قدام وبقى كويس. ده المستوى بعد كده احمد اللي يتنش منه. زي ما الناس يا رجاله بتطور في حمام السلاكه، احمد برضه وجهه نظره ان احنا ليه ما يبقاش فرد حمام شكله حلو بقى. ده بقى انا يعني مش هنقول اسمه، اللي يشوفنا بقى يقول هو اللي يقول. ده في التعليقات يا رجاله. انا محتاج تقول لي اسم الزغلول ده قطقاطي ايه.
طبعا يعني القطاطه اقول لك عليها 3 اتواب، ده مش هيبقى التوب اللي انا هقولهم ال3 دول، في منهم حلاوي، في منه قشر سمك، في منه الاسود، ال3 دول اللون ده يا رجاله مش منهم، مش منهم. وابوهم قشر سمك. ابوهم ما شاء الله عليهم قشر سمك اهم ماشي. هم دايما يجيبوا كده مرتين 3 ويقوموا مطلعين لي الزغلول ده، اخوه طالع فوق مقطايه فوق ما شاء الله، حمام شاطر جدا جدا جدا. ده يا رجاله في التعليقات بقى قولوا لي الزغلول ده توبه اسمه ايه عندك في بلدك. طبعا بقى الزغاليل، في زغاليل بقى لبه يعني مثلا ما شاء الله ما شاء الله، يعني في زغاليل لبه هنا. ربنا يبارك. ده انا اهو ايه انا شايف دول برضو احنا قص بول انش، وبول انش كمان اقل من العادي، بس انت بدل متمسك لا ده بيهم. حمام جامد، ده الدكر ده جامد، الدكر ده بتاع حبيبي وصديقي واخويا الكبير استاذ حازم حجاج. ان شاء الله. بص يعني هو بعته لي اصلا هديه. يعني انت يا احمد متمسك. يا باشا ده حمام جامد، اللي تاب كل حمام وده جامد. حمامته برضه، وده حمامته برضه في نتايه برضه بنت بول خضر برضه، نتايه جامده، بيطلع ابنهم طاير فوق يا عم والدنا، ما بيفكرش ينزل الا في مكان معين. ما شاء الله. دول يا احمد بيطلعوا شكله ايه يعني؟ بيطلعوا خضر ولا بيطلعوا قشر بنادق؟ بيطلعوا قشر بنادق وبيطلعوا خضر، والله بيطلعوا الاثنين والله. والاخضر يطلع اخضر يا احمد، والاخضر يطلع اخضر والله، ولا قشر بنادق بيطلع قشر بني. ما شاء الله. واللي تحتهم بس انا مركب دوم ليه؟ مركب دوم عشان دوم حمام عطاره، حمام سكه جامده وحمام عطاره. حمام عطاره في النش يا شطار. عم ما فيش، ما بتفهموش. ما شاء الله ربنا يبارك. بقول لك ايه، حمام يا عم الحمام ده يعني اخوات الحمام ده بيجي من مسافه بعيده عندنا هنا. ما شاء الله ما شاء الحمام الله. ده يا عم وليد حمام جامد. اه الحمام جامد. تقول لي مثلا ده انت، لا انا مركب دوم عشان حمام عطاره في النش، انا مش مركب عشان يعني اعمل طفره. فاهم دماغك، فاهم ماشي. فبرضه المره دي نقلت الزغلول بتاعته، وبعدين نقلت لهم زغلول اصفر ورق ما شاء الله. زقوه مسكوه ما شاء الله. بسيبهم ما شاء الله ما شاء الله. يعني دلوقتي تحتهم مش ابنهم، تحتهم زغلول اصفر ورق. اصفر ورق. ما شاء الله ربنا يبارك. ربنا هم زقوه يا احمد. زقوهم. انا بحس يا احمد ان انت ساعات كده احيانا ده احيانا كان بيموت والله، ده كمان مره كان بيموت. يعني انت احيانا يا احمد بتستغل حمام النش في الزق. تلاقيك رامي واحد صافي تحتهم، رامي واحد قبل اخضر تحت حمام النش. في عنده سنين صوافه هنا زي حمام النش، هم اللي زقين من اسره عظمه، ما كانش عارفين حاجه تحت ياكله. يعني انت بتستغل حمام النش ان هو عظمه مثلا وشه قدامه شويه، فيلا هاتوا الزغلول الصعب ده. بص كان احن حمام بيتقال هم مثلا 3/4 اللي هو دلوقتي بيزقوا تحت ايه، تحت الزواجل وتحت الكلاسيرات والحاجات دي. كله مركز كده فعلا في الحمامتين دول. فرد حمام، الفرد اللي يكون طاير ونزل. ما شافش اصلا لسه فرخ ولا كده، فمجرد ما يشوف المحضن على طول حبيبي هيكلبش فيه ويمسكه من رجلابه كمان. احن فرد حمام ما شاء الله. طب دي طاير ويكون نازل لسلكتك. اتفرج بقى يا باشا، دي معلومه بقى، دي معلومه حلوه يا رجاله برضه، فاحنا يا ريت كلنا حتى نجربها. يعني انا لو عندك برضه فرد حمام زاجل او اسطوانه او حاجه طاير ونزلته، حنيه الدنيا كلها. بصوا يا شباب، يعني مثلا ساعات احمد يقوم واخد بيضتين مثلا مسعود، دول بيضين ولا ايه يا احمد؟ بيضين ما شاء الله. ساعات يقوم واخد بيضتين المساويت دول راميهم، وحاطط تحت المساويت دول مثلا قص سكروتات او عيش سكروتات، عيش بلق خضر، عيش قشر بنادق، يجيبوهم هم رافعين ايديهم. ليه؟ هو بيدور على العظمه دي، والحنيه بيقول لك يا ما شاء الله عندي موجوده. طيب عندي الكشاكوى دول ما شاء الله، يعني الكشاكوى دول يا احمد ولا بيبيضوا ولا بيعملوا اي حاجه، ولا ما شاء الله على زغاليل. دول رجاله قص عندنا عطال، يعني مش تحتهم ايه المره دي. ده انا ما شاء الله انا ماسك الاثنين دول في عب واحد ما شاء الله. دول كان القص دول يا رجاله كان احمد ماسكهم، بس الكلام ده كان من حوالي سنه ونص. تمام. كانوا ذكر وانتاي. القص دول طلعوا عطال من يومين، دلوقتي هم تحتهم زغاليل احمد ما شاء الله. زغاليل صوافات بتدي لهم صوافات. بتدي لهم يعني لما يموتوا مره والمره الثانيه هيمسكوهم. وما يزعلكش يا احمد، ما يزعلكش يا باشا. بقول لك ايه، اللي بيموت اكتر من اللي بيعيش ما شاء الله. ربنا يبارك. انا كنت الاول ازعل، دلوقتي ما عدتش بزعل والله يا احمد. انا عايز اقول لك حاجه، يعني اللي بيفهم بيريح. دي طبيعه غايه الحمام، ان احنا نفرغ زغاليل تقع مننا وزغاليل تعيش مننا. اللي يعيش يعيش واللي يموت مننا. انا افرح علينا اطلع اقعد هنا اهو. بس في حاجه بقى يا عم احمد عايزين ناكد عليها قبل ما نقفل الفيديو، اللي هو انت بتعمل اللي عليك. يعني انت بتطلع من بدري. أنا ما شاء الله وقفت بدل الذكر كذا ذكر من كام نوع بدبلي بقى. بدبلك. تمام ما شاء الله. يعني وقفت مثلا عندي سكرتات، مثلا وقفت 5 ذكور سكرتات بدبلي من فرخ، من وسط حمام، من فرخك انت. طبعا. والباقي نزل. والباقي يا باشا الباقي نزل خلاص. الكلام ده رجاله كلام بفلوس. يعني شوف هو بيوقف بقى خلاص بقى بدا يوقف. صوافات مثلا نقيت لي تيتين والباقي هينزل ما شاء الله.
تمام. بتستحسن كل مدى الحمام. عامل حسابي ان انا افرخ مثلا صفر ورق مثلا، اطلع منهم عيل وامشي مثلا ذكر مثلا من الكبار. ذكر من الغريب. انت وقفت ابنه وابنه احسن منه مثلا في المستوى، يبقى انا هوقف ابنه. وهي دي رجاله غايه الحمام. ولو عندك حمام نش برضه ماشي، ما احنا بنتكلم برضه ده بنتكلم على ده بنتكلم. لو عندك حمام نش وطلع واحد احسن من ابوه في المستوى، تمام، واحسن من ابوه في تركيبه العظم، واحسن من ابوه، ممكن ابوه بيكون بخلع، ودي مش ابنه مش بخلع، استبعد ابو خلع، صح كده. الموضوع يا رجاله فكر، الموضوع مش فلوس بس والله. ممكن يبقى معاك فلوس وما تعرفش تعمل. عندي مثلا ولاد دول وطلعوا انقشه، ده بابنه ماشي. انا انزل عيل من ابنه اوقفه تحت. دول رجاله طراطير. بصوا الرجاله وشهم عاملين ازاي. ماشي، اوقف ابنه طاير فوق. انزل ابنه اوقفه تحت السنه اللي بعد الجايه. تطيره وتستمتع بيه واتبسطت بيه وتقوم منزله. لو قدامي انزله. ربنا يبارك لك يا عم احمد. يعني انا مش حابب احنا نطول على الناس، ما شاء الله وصلنا للدقيقه 10 وان شاء الله احمد كل اسبوع عايزين نعيد الحلقه دي، لان انا بحس ان هي بتبقى بحر معلومات كده، والكلام عن الحمام ما بيخلصش من الاخر. لا والله، يعني الكلام عن الحمام متعه ما بيخلصش. لا انت لو قعدت في قعده حمام وقعدت تتكلم مثلا من المغرب لغايه تاني يوم مفيش، بنقعد الوقت بياخدنا وممكن نقعد لحد الفجر. يلا يا جماعه قوم. مش هتخلص يعني الموضوع بتاع الحمام ده ما شاء الله ومش بيخلص. هي غايه جميله، ربنا يكرمك يا احمد ويرزقك. حب، وبعدين هي غيت مش بقى مش لا مش حقد وغل وانا عندي حمام احلى منك وانا عندي لا خالص. لا والله يا شباب بقى من كلام عندي حمام مش عندي. هي يا باشا غيت مزاج. انا ممكن اربي فرد حمام قليل ومستمتع بيهم وطالع مبسوط بيه. يا عم احمد واحد بيبقى عنده جوزين بلدي وفرحان جدا ونايم بيحلم بيهم، يطلع ياكلهم ويشربهم وينضف لهم. ايوه هي كده. انا عايزك تبقى مبسوط. تتبسط يا باشا بحمامك، تتبسط بجيتك مهما كان المستوى اللي فيه يا باشا. انا كان في سنه من السنين انا ما كانش عندي الحمام ده. السنه الجايه مش هيبقى عندي الحمام ده، هيبقى ان شاء الله احسن. هيبقى احسن. عمري في حياتي يعني كنت بحلم زمان يبقى عندي مقنيرات اللي هي الهد المقفول دون والسمسمه دي، اقعد ابص على النت اقول دول يجيبوا منين دول بقى. الحمد لله عندي. واحده بقى. ايوه ابدا ما تزعلش من كلام. ابدا، ما تخليش واحد بقى يفضل يقول لك اصل انت ما عندكش، اصل انت عندك، اصل ابدا بالاول. الحامل اللي عندك يا عم ناشي يا عم، ده انا عندي يا عم اقل حاجه. ايوه، وانا عايزك تبدا تبقى شاطر، مالكش دعوه بحد، ما تشغلش ركز في حاجتك حتى لو حاجتك قليله. رب فرد بلدي في يوم من الايام مبسوط بيه. ده اللي احنا عايزينه. هي دي اللي يجي يقول لك انت بتربي بلديات، تقول له يا عم انا بربي. بص انا ممكن اكون مبسوط اكتر منك كمان، واعرف اعالج الفرد واعرف اهتم بالفرد واعرف اشرب واكل وانضف. ربنا يكرمكم كلكم. ممكن يكون عنده بلدي ده، معلش اخر نقطه بس، ممكن يكون عنده بلدي ده لا رزق في البلدي وبيفرخ، وانت عندك حمام بملايين ومش عارف تفرخ. ايوه حصل. وتفقد حمامك. صباح الفل يا حاج احمد. حبايبي يا رجاله صباح الفل، ربنا يكرمكم ويرزقكم الخير. حلقه جميله، جوله في السلاكه ان شاء الله. كل اسبوع هنكررها لكم مره مع جنبه شكل. يعني انا المره دي عملتها لكم مع جنبه النش، مره ثانيه اعملها لك مع جنبه حمام سلاكه من الجناب، مره ثالثه اعملها لك مع جنبه التشبيب، مره رابعه اعملها لك مع حلقه مع حضان، وهكذا، ونستفيد بكنز المعلومات اللي بتبقى جوه الحلقه. كان معكم يا شباب فلويد عبد الرحمن والحاج احمد عبد الرحمن، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.